في النهاية تحط الرحال إما إلى الجنة وإما إلى النار. شيئان أخي المسلم يحزنان: رجل لم يدخل المسجد إلا في جنازته، وامرأة لم تستر نفسها إلا في كفنها. كم هي الغفلة، وإلى متى سنستمر؟ إنها الحقيقة المرة. يحضرون للدوام في وقته، ويحضرون للمطار قبل موعده، ويحضرون للمستشفى قبل الموعد أيضا، ثم ينامون عن الصلاة ويقولون مشكلتنا نومنا ثقيل. بل كما قال تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا